لاباس عليكم، اموركم هانيه. نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. وقبل ما نبداو الفيديو بغيت نشكر كل واحد، الناس كلهم اللي داروا abonner، اللي داروا like، اللي خلاو ال commentaire، الناس اللي خلاو كلام زوين، الناس بنات امريكا اللي خلاو ليا، اللي رحبوا بيا وقالوا لي مرحبا بك ونورتي. شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم، شكرا لكم من القلب. نتمنى نكون عند حسن ظنكم وما تنساونيش من لايكات، les commentaires، ومرحبا باسئلتكم واي حاجه. راه الاسئلة كنشوفها كنجاوب في les commentaires، ولا كان شي حاجة زعما اللي نقدر نجاوب عليها هكا في فيديو راه كنجاوب. بعد ما فطرت وليداتي ومشاو كيلعبوا، المهم راح كيلعبوا غير هنا قدامي في الصاله، بيت الكلاس كنقولوا حنا في المغرب. بيت الكلاس هو living room، راه محلول على الكوزينه. المهم الكوزينة محلولة عليه، كنشوف فيهم قدامي كيلعبوا. قلت نوجد شوية القرص منها، المهم كيعجب وليداتي وكيعجبنا كاملين وكي زعما كينفع. بالنسبة للمقادير، المقادير ديال الغنية على التعريف نادية ستيبل، وهما اللي صدقوا لي زعما المقادير ديالها وطريقتها، هما اللي باش صدقوا لي الكرص. اما من قبل ما كانوش كاع كيصدقوا لي، الحمد لله دابا راه صدقوا. وهنا جبت البرمة ديالي، كنت محيده ليها اليدين على حساب باش خشيتها في la valise. جبتها وغسلتها وقديتها حيت وليداتي قالك بغاو الصفة. ولادي كيحماقوا على الماكله ديال المغرب، مثلا كسكسو، الصفار، رفيسه، المسمن، الكراس، داكشي كله ديال الماكلة المغرب كتعجبهم. par contre الماكلة د باكستان ما عندهمش معاها، ما كياكلوها، ماشي ما عندهمش معاها حيت حارة بزاف ما كيقدروش ياكلوها. donc هادشي اللي كياكلو كنحاول نديرو ليهم تقريبا كل سيمانه، خصني ندير هادشي، الكسكسو، الرفيسه والسفه. حمقتوها. المهم وليداتي هنا راه النهار وما طال وهما مقابلين هذيك اليكسا، واحد قال لها شعلي، واحد قال لها طفاي، واحد قال لها زيدي الصوت، واحد قال لها نقصي. المهم غادي نحمقوها هنا. من بعد ما تغدينا وسالينا خرجنا غير هنا الحومه ديالنا نضربوا دويره ونتمشاو شوية مع الوليدات، واخا راه كانت واحد الحرارة ما نعاودش لكم. المهم الجو هنايا راه في شكل وحق الله، الصهد والشتا والوراق كيطيحوا زعما فحال الخريف بدا كيدخل، ما فهمناش هذا الجو كيفاش داير. المهم الحمد لله زوين معتدل، مرة سخون مرة مبرد، مرة كيبان لك الوراق كيطيحوا صافي كتشوفي الفصول بربعه في نهار واحد. تمشينا شوية، درنا غير هكا دوره على الدرب ورجعنا للدار. المهم نخليكم مع هاد اللقطات ونرجع لكم من بعد. يلا ادم، hurry up. ها، سير، follow daddy، hold my hand. مريم بنتي سبقاني وساعدت مريم. يا الله. 7. Another one. Another one, mommy. صافي، هنا وليداتي قهراتهم الشمس وجاهم الصهد بزاف، ولاو غير كيجروا في رجيلاتهم. A flag. A little flag. يلا ادم. A little flag, mommy. صافي ادم، خليه. ايوا انا غير وصلنا للدار ولقيت واحد الحاله، الماء وصل لباب الدار. هاد la machine ديال الماعن ولا ال dishwasher ما عرفتش مالها، المهم تلقينا الماء خارج منها. وهنا راه غادي نموت على راسي بالضحك. درت واحد هذيك طويصه صغيره، المهم هذاك les cups اللي كيعبروا بهم، وبديت كنجمع تما زعما راني قاضي حاجه. وحماتي اللي ما عطاتو ليا قالت لي زعما باش تهزي الماء من تماك. صافي بقينا خدامين هكا كنهزو بالكويس بالكويس حتى عيطت للراجل قلتها ليه، وجا دار واحد ال vacuum بحال aspirateur، جابها وجبد بها الماء من تما. ايوا هي اللي نفعتنا، اما كون ما كانش كون بقينا نلعبوا بداك الكويس انا وحماتي. المهم هنا من بعد ما سالا راجلي ضربت الارض بواحد تجفيفه، نشفت الماء ومسحت الثلاجة ومسحت هذيك la machine ديال الماعن. صافي انا غنوجد وليداتي باش غنديهم la piscine، حيت راه الحال سخون وجالسين غير في الدار ما كيديروا والو. وعيط لنا واحد لوسي باش نتلاقاو في la piscine اللي حدا دارو، باش الوليدات يلعبوا مع بعضياتهم ويتوانسوا مع بعضياتهم، حيت la piscine اللي حدانا حنا بقينا ما كنعرفوا حتى حد. Look at that. Is that water in the deal? Mariam, did you take some picture of that day when we went to Malkankita? No. No? I mean, I take a picture of the food. Yeah. That's it. When we were going, I was thinking that we'll take some pictures. Yeah, me And then forget about that. With the kids, it's so. No, she always take pictures. Yeah, I know. She always send pictures to the family group. Mama, my truck isn't out. She's. وهنا بغيت نجاوب على واحد التعليق ديال واحد الاخت سولاتني، قالت لي على المدرسة اللي كان فيها ولدي في المغرب. انا ولدي جاد الكبير دخلته المدرسة على 3 سنين ملي قربت نولد بنتي، كان ديك الساعة عنده 3 سنين، وكان ولدي الثاني عنده عام ونص. donc كان خصني ضروري ندخلو هو المدرسة باش على الاقل يبقى معايا غير واحد في الدار، و plus زائد التربية اللي غتزاد، حيت ما يمكنش لك واخا يكون معاك اللي غيعاونك راه ما يمكنش. donc دخلته المدرسة، وبصراحة ما كان مدرسه privée عادية، ماشي زعما ما كانش عاجباني بزاف، ما شفت حتى شي نتيجة في ولدي زعما لا من ناحية بزاف د الحوايج، بالعكس هذا ما تزاد، ولا حركي، هو حركي اصلا وتزاد فيه داك الحركية وباغي غير يلعب وينقز. المهم وكان القسم الواحد فيه بزاف د الوليدات، فيه تقريبا كدا وثلاثين علينا 40 دري، واخا هما كاينه la maîtresse ومعاها جوج بحال المساعدات ولا شنو، ولكن ماشي فحال القسم عامر بزاف، راك تولي تحسي بحال غير بحال ماشي privé، مدرسه الحكومة وصافي. ايوا هادشي اللي كاين، زعما ما كانتش شي تجربه زوينة اللي غنعاود لك عليها. ماشي les écoles privées راه معروفين. Thank you. واحد الاخت سولاتني قالت لي كيفاش اختي جيتي لامريكا. المهم بالنسبة لي انا دفع لي راجلي فيزا زواج ودرنا التجمع العائلي وخرجت لي الفيزا ديالي. بالنسبة لوليداتي، وليداتي راه une fois كيتزادوا كياخذوا الجنسية الامريكية وكيكون عندهم الحق يجيو، وكيكون عندهم passeport امريكي وعندهم الحق يجيو لامريكا وقت اللي بغاو. بالنسبة هنا les piscines راه كيكونوا فابور، كل مثلا حي كيكون عنده واحد la piscine ديالو، بحال مثلا في المغرب كل حومه ولا كل درب كيكون فيه داك ال terrain، ملعب القرب كيقولوا ليه، كيكون ديال الحومه بحال هكا la piscine ديال الحومه، كل بلاصة فيها واحد. ملي كتدخل مع الباب كيكون واحد السيد ولا بنت ولا ولد كيكونوا جالسين تما، كتعطيهم النمرة ديال الدار والسميه والكنية وكتدخل. المهم كل دار. وهنا عند هاد la piscine اللي حدا لوسي يمكن كاين شي كود، كل دار عندها واحد الكود باش كيدخلوا. وهنا جات نوبتي انا نسول البنات، خصوصا بنات امريكا. بغيت نسولكم اللي عندها شي معلومات تفيدني. دابا انا نسيت ما جبتش معايا ماشي ال passeport ال permis ديالي ديال المغرب، وبغيت ندوز دابا زعما ندوز الامتحان وهذا. بغيت نعرف واش خصني ضروري مثلا يكون عندي ال permis ديالي باش نوريه ليهم، ولا باش واش الا كان عندي زعما غادي يفيدني في شي حاجة. مثلا الا عندي ال permis ديال المغرب غندوز مثلا غير الكود، ما ندوزش السوغان ولا شي حاجة بحال هكا. المهم غير عطيوني معلومات وجاوبوني الله يعطيكم الستر باش ما كان في التعاليق. المهم هنا في la piscine كل ساعة ولا ساعة وشي حاجة كياخذوا les maîtres-nageurs كياخذوا واحد 15 دقيقة break، وفي هذيك ال break كيجيو الوليدات يقدروا يلعبوا هنا في هاد la piscine الصغيور، ولكن على مسؤولية les parents، يعني اللي عنده شي ولد كيوقف يحضيه، حيت هما ما مسؤولينش على اي واحد تماك. مثلا la piscine الكبير راه كيبان لكم دايرين بهذوك الكراسي العالية اللي كيجلسوا فيهم les maîtres-nageurs، زعما كيردوا البال الوليدات. Did you enjoy? You like it? Yeah. Good. الحمد لله. We were there, the giant, and we go. وهنا صافي غادي راجعين بحالنا للدار. الوليدات نشطوا لعبوا عجبهم الحال الحمد لله، دوزو وقيته زوينة مع ولاد عمهم. غنديهم للدار، ندوش ليهم، نوكلهم، نعشيهم ونلعب معاهم شويه، صافي، ومن بعد نطلعهم نعسهم. ما درتش بحساب باش ندوش ليهم، راه كاين الدوش زعما في la piscine والما سخون وكل شيء وهذاك، غير انا ما جبتش ليهم التبديله باش نلبس ليهم. Donc حتى للدار فرشت غير فوطات على les car seats ومشينا حتى للدار ودوشت ليهم. وحتى لهنا يتسالى الفيديو ديال اليوم. بغيت نشكركم بزاف مرة اخرى، شكرا لكم بزاف بزاف من القلب. ونعاود نفكركم، ما تنسونيش من les likes، ال commentaire، الاسئلة ديالكم، اي حاجة مرحبا بها. وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم الاشعار بانني حطيت فيديو جديد. ما سخيتش بكم، شكرا لكم بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. كيف ما وعدتكم، راه كاين فيديوهات زوينة بزاف اللي غتعجبكم. نتمنى نكون عند حسن ظنكم، وما تنسونيش كيف ما قلت لكم، وخليتكم في راحة الله. مع السلامه. Mom, here, had the car. This one? Yeah. Uh-oh. You go, you do. Don't follow me. We're going to the burger shop. Hey, Dad, we're doing another that. Mommy, we're going to a burger shop. Burger shop? Yeah. We're going to here. That. Hey, no, Mommy, you have to go to a car park. Come with me. You have to follow the rocket tour.